السلام عليكم ميتمادي تمام. مرحبا بكم في القناه ديالي اسمها صيات. من ان شاء الله غادي بخير وعلى خير يفكم هاد الفيديوهات صالحنا ان شاء الله. دابا هاد الشكار حيان كان يطلق نانو وكان غاسل ان شاء الله دون مرحله الكيك فولكين كيك بريستيج سيت غليت ولا كيس نحتاج الكريم فريش ولا المايزينا ولا جيلاتين كيكات صراحه فولكي بهذاك المنظر هكا دي فولكي. غتكون بحال مناسبات نون عند الكوتي وكان نتمنى ان شاء الله الجرم كيكات دوتهم لايك بارطاج ندير واش كان يطلق نانو اسكري ابوني انا ديجا صيفطلكم ديما جديد. شكرا. المقادير الكيك ناقص نحتاجي هي تقليت تقليت تبرد المهم تقليت عادي. الكيكات اللي كتصوني ترخى غتخلط غير الطراب وفوس ونحتاج موليكس ولا الطراب نطو نما توت تقليت هكا توت ميميك من نسمدين سموس طونج اوين مقرونين نسانيدا حتى المقادير وقلت المقادير بزاف بحال الكيكات. بيت لقنا نقاسين نخلط مزيان من نسمدين سموس طنجاوين مقرنين نزيد تنجاوط ليستعبرم سنيده نتا تتعبرم زيت ميت نخلط مزيان زيتنا تقلاي ميت غادي نسمد الحليب تاع سموس طنجاوين مقرنين. الحليب خصو دوله يبرد ولا يحمر من الحليب عادي. لو قلنا كاع الحليب نسمدين يطنجاو تمسك نسكر فاني كيداير طنجاوط المسكان انا فين كاين طنجاوط نص ولكن كاين غير طنجاوط مسكن نيت نخلط مزيان. لو نضرب الفاني انه نفسي يحترم تبدل من الفاني لقشره الحامض ميت غادا نسمد اكورن تنتاس طنجاوين مقرنين انت خرجوا تستعمل كلشي اثر تابون اكورن ديال طنجاوط مقرن نتخمرت ملي كيحيت نسد نخلط النسيف هذا نخلط مزيان ما قاعد نفي حل المول يدور نغلي مسكن هادو لي كولي مقرون نجي على بابي كويسون حيزدار باش هادي تلصق الكيكه دو تحتاج جيم دقين زبده ولا زبده دوكر احتيمي صافي يزدار صافي من نسي الكيكه هكتيناتنو صافي اللي حتوا الكيكه لا نسكر الكريم اللي حطو الزمط الا كنا نحتاج نسود الحليب تكرا طنجاوين مقرنين نسانيتا سنا طنجاوين مقرنين كريم باتيسير تلقات الباكيت ديال العبار حطيت الباكيت قيس المذاق الفاني وكنخلط مزيان نقطه زرام ضافي الى كريم باتيسير تفسي نكتيناتنو لقنا توا غادي نسم سي يضانون الفلان يقاو الفرامبواز المهم كاع فلان عادي اللي كيس الكولي ان الفرامبواز تقول صراحه الفلان دا كيس هكا المذاق كيفولكين صافي لقنا توا لا كريمه الحليب انا نسمد الطنجاوط مقرون الزبده المهم خصها تكون زبده نسيت كاع الحليب يحمى شكون الحليب اللي قلنا هو صافي كيصدي
نقص الزبده باش كانت شويه يطلق. نخليك مزيان الزبده كتفسي. غير نسمت سي دانون لي صونيح الفلون فرامبواز. احترم تبدل مسخيط دانون العادي اللي نفريز. دانون عندنا يوجد حتحونه غنزا 40 ريال. غتدخل مزيان غير دانونات نتا الكريم بالحليب على خنا صافي زرام الفلون صافي يفسي يعني تنفت فيه كيكان اللي ايوان اللي برد. وتحتاج جامد كيم سيرو في كين الكيكه. المهم تفهم ديريكت لي كريم اللي نسكس في الفلون بالحليب ما يدناش تحت يمين ندير تكن في الثلاجه كتبرد. المهم صافي الخنا تبرد صافي تطوي خفز الكريمه دوسه كريمان غيكات. المهم غير لا تبرد لك الكريمه زوات تحتاج بزاف د الوقت. غير هذا السكر تبقى التريكوران تري زكام. الا كنت نحتاجي الفريز يسهل الفريز الزيت طبيعي تشبنت الفريز نصطات واحد بلا ومن بلا والو. ميتا سيغه تسريح ستيك باش هكا صحيت تزنين لي الفريز يحترم كنا تنتاجي ماشي مشكل. صافي لقنا تنزريح ستيك هكا تسمقم حيت حكي ولا ما اللي قيسلين غير ما تغير تزنين. لما عندي نسب داسين كل سخن جوان مقرنين نتانيدا يحترم كيما غير كرات ماشي مشكل. ما عندي سمدين يعني فلون اللي ندرهم والفريز يحطوه في مواد الفريز بالتمس والفاني. من نحكت مزيان وخا صافي الزرام الفلون يفسي الفلون تروج فسي يحمل كولي ولا الحليب انت خصها دوري الحاجه نحتاجها ما خصها تبرد وما تحكم مزيان هكا صافي الزرام يفسي. من قلت نحكي لافيت وما غير تزمري بربر صافي تنسمس نخلي ليه مشكور ولي قلت الكوليات. ميت نسيت ميت نفيت في كي الكريم اللي زوان قاتين الكريم صافي انت تبرد. لقنا تفهم مسكا هكا لي سكا كاع حين كيتاخن جوط باش غير كان ايو تسكر الكوليات اكوتي الكريم شكون طاي كي تبرد الكريمان تستاي يحط فيه الزربه يحط الجهد انا نسكر غادي يدير فات فيه بس الخاطر على قنا كبطوم الكريم اللي ميتقدمت وكان ان شاء الله الناس نزوق وندمكه حتى باقي التقديم. هالكيك نحب بريستيج اللي نزوق زواق يرخان يفولكين نسوس ديس لا سيتروناد ديال الحمض ديال الفريز لا تفهم رابط الوصفه لا سيتروناد في صندوق الوصف. نزوق الفريز نزوق تجدين لا باتا سكر باش هكا كان ديال في المنظر يفولكين. وكان نتمنى الكيكات تشرب شكون كان صاوني تفولكي صراحه الكريمات نتزمت غير كان صاوني ترخى وقلت جيلاتين وقلت لك كيفاش ولكن واخا كان هكاك المذاق يحلم. وكون دوتو لايك بارطاج ديال كان جديد ديسكريا بوني نتيجه راسك كنتي ما جديد. شكرا بصحه وراحه.